بداية حينما نتكلم عن الذات الإلهية لابد أن نعرف أمورا عن ربنا سبحانه وتعالى في الإسلام. أولا، لا ينبغي أن تقارن البشر بالله، كل ما خطر ببالك فالله بخلاف ذلك. لا ينبغي أن تتوهم أو أن تتخيل عن الله سبحانه وتعالى صورا في عقلك، لأنه مهما تخيلت ومهما توهمت من صور في العقل عن الخالق فهذه الصور هي بشرية، هي من صنع الخيال البشري، والبشر وخيالاتهم وأفكارهم كلها مخلوقة لله، إذن هي أيضا لا تليق بالله سبحانه وتعالى. الأمر الثاني، كل كمال ينبغي لله سبحانه وتعالى، يجب لله سبحانه وتعالى كل كمال يليق بذاته المقدسة، وكمالات الله تعالى لا تتناهى، يعني لا نهاية لها، ولا يحصيها العد ولا يحيط بها علمنا. فنحن نؤمن بهذه الجملة على الإجمال، نقول أن كل كمال فهو يجب لله، كل نقص فالله منزه عنه. بناء على ذلك فكل الصفات البشرية الله منزه عنها. الله سبحانه وتعالى منزه عن أن يكون له جسد، لأن الأجساد مخلوقة وهي من خلق الله، والخالق لا يتحول إلى مخلوق. الله سبحانه وتعالى منزه عن أن يكون له زوجة، منزه عن أن يكون له شريك في ملكه. لماذا؟ لأن الله سبحانه وتعالى واحد فرد صمد. يقول الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم: قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الصفات التي تجب لله سبحانه وتعالى والتي ذكرت في القرآن، حينما تقرأ أن الله سبحانه وتعالى يقول وهو السميع البصير، يقول إن الله على كل شيء قدير، يقول وما تشاءون إلا أن يشاء الله، حينما تقرأ يقول والله بكل شيء عليم. هذه الصفات مثل العلم والبصر والقدرة والإرادة وما شابه ذلك، كل هذه الصفات إذا قرأتها في القرآن لا ينبغي أن تفهم منها معنى بشريا أبدا، لأنه كما قلنا الله منزه عن ذلك. لماذا؟ صانع الكون إذا كان مشابها للبشر إذن هو مخلوق مثل البشر، ونحن قلنا إن صانع الكون لا أول لوجوده قلنا هذا أظن في الحلقة الأولى من هذه السلسلة، ونعيده مرة أخرى. صانع الكون لا أولية لوجوده، لأنه هو الذي خلق الزمان والمكان، لأن الزمان والمكان لا يسريان على صانع الكون، هو الذي أوجد هذا الكون كله من العدم. إذن الزمان والمكان لابد أن يكونا موجودين بعده، لا يمكن أن يكون لصانع الكون بداية، لا يمكن أن يكون لصانع الكون نهاية. الله سبحانه وتعالى يقول هو الأول والآخر، والنبي صلى الله عليه وسلم كان يقول اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. فكل الجهات، كل المخلوقات، كل الزمن، كل المكان، الصانع سبحانه وتعالى هو الذي خلق ذلك، فهو منزه عن ذلك. يقول الله تعالى وخلق كل شيء فقدره تقديرا. إذن لا ينبغي أبدا أن يخطر بذلك في بالك أي شيء من هذه الأمور. يقول الله سبحانه وتعالى في القرآن ولا يحيطون به علما، أي أن العلم البشري يعرف بعض الجوانب عن الله التي علمنا الله إياها من خلال الوحي الذي نزل على الأنبياء. الله سبحانه وتعالى يقول ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. ليس هناك أي شيء على وجه الأرض أو في السماء أو في أي مكان يصلح أن يكون مماثلا أو مشابها لله عز وجل. منزه ربنا عز وجل عن كل هذه الأمور. هذه الأمور ينبغي على المسلم أن يعلمها، ينبغي على المسلم أن يحذر من اعتقادها. يعني لا يصح أن تعتقد أن صانع الكون يشبه البشر، لا يصح أن تعتقد أن صانع الكون إنسان، لا يصح أن تعتقد أن لصانع الكون شريكة. من صفات الله عز وجل الوحدانية. الوحدانية أنه سبحانه وتعالى واحد في ذاته، واحد في أسمائه، واحد في صفاته، واحد في أفعاله. ما معنى ذلك؟ أنه لا يوجد أحد آخر يشارك الله في أفعاله، لا يوجد أحد آخر
له أسماء وصفات كأسماء الله وصفاته. وهنا يرد سؤال نحن نقول فلان كريم ونقول الله كريم، فهل معنى ذلك أن الكرم الذي عند فلان يشابه أو يماثل الكرم الذي عند الله؟ العلماء يقولون قطعا لا، لأن الله قال في القرآن ليس كمثله شيء. إذن الكرم الذي عندي هو كرم مخلوق الله خلقه ووضعه فيه. الكرم الذي لله سبحانه وتعالى هو كرم أزلي قديم لا بداية له، لأن الله سبحانه وتعالى كما قلنا لا بداية له فهذا الكرم ليس مخلوقا. إذن هناك فرق كبير بين ما يتعلق بالخالق وما يتعلق بالمخلوق. هناك مباينة، هناك تباعد تام بين كل ما يتعلق بالله وبين كل ما يتعلق بالبشر. نقرأ مثلا الله سبحانه وتعالى يقول في القرآن يد الله فوق أيديهم، أيدينا معروفة. هل نفهم من ذلك أن الله حينما يقول يد الله أن لله يد مثل هذه الأيادي؟ هذا كلام غير صحيح، بل نفهم من ذلك أن الله سبحانه وتعالى وصف نفسه باليد ووصف أن له يدا، فنقول يد الله، ولكن لا نتخوض بأذهاننا ولا بعقولنا ولا بآرائنا في ما هي هذه اليد وكيف شكلها وكيف حجمها، لأن الشكل والحجم والصور وكل ذلك أمور مخلوقة، وصفات الله كما قلنا منزهة عن مشابهة البشر في أي شيء. أنا في هذه الحلقة أود أن أعرض لإخواني ولأخواتي تصور المسلمين عن الذات الإلهية. فعندنا الله سبحانه وتعالى كما قلنا موصوف أولا بالوجود، والوجود أنه سبحانه وتعالى موجود، أنه سبحانه وتعالى هذه الصفة معناها أنه صفة يصح معها أن يتصف الكائن أو الشيء بالحياة وبالقدرة والإرادة والعلم وما شابه ذلك. فالله سبحانه وتعالى موجود، إذن هو ليس عدما. الله سبحانه وتعالى حي، يقول الله في القرآن الله لا إله إلا هو الحي القيوم. الله سبحانه وتعالى موصوف بصفة القدم، قديم، بمعنى أنه لا أولية لوجوده. الله سبحانه وتعالى موصوف بصفة البقاء، بمعنى أنه لا آخرية لوجوده. الله سبحانه وتعالى موصوف بصفة اسمها مخالفة الموجودات أو مخالفة المصنوعات أو المخالفة للحوادث، بمعنى أن الله سبحانه وتعالى لا يمكن أن يكون مشابها لشيء من المخلوقات. أركز على هذه المعلومة حتى إذا ما نظرت في بعض المعتقدات الأخرى التي تجعل لله جسدا أو تجعل الله على هيئة طائر أو على هيئة بقرة أو على هيئة مخلوق، هذه الأمور كلها مخالفة لحقيقة الإله في الإسلام، والعقل يرفضها، لأن العقل يرفض أن يكون الصانع مشابها للمصنوع. العقل يرفض أن يكون الصانع مماثلا للمصنوعات. العقل يرفض أن يكون الإله بهذه الصورة. هذه الصفات تجب لله سبحانه وتعالى. أيضا الله سبحانه وتعالى وصف نفسه بالسمع وهو السميع البصير، وصف نفسه بالبصر، وصف نفسه بالعلم، وصف نفسه بالقدرة، وصف نفسه بالإرادة، وصف نفسه بالكلام. هذه كلها صفات لله سبحانه وتعالى. كما قلنا لا ينبغي أن تتوهم أبدا أن صفة من هذه الصفات تماثل أو تشابه أو تشترك مع صفات المخلوقين. هناك تباين تام، انفصال، افتراق تام بين كل ما يتعلق بالخالق وكل ما يتعلق بالمخلوق. ودائما تذكر هذه القاعدة: كل ما خطر ببالك فالله بخلاف ذلك. قد يسأل بعض الناس ولماذا لا يوجد إلهان؟ لماذا نقول إن الله واحد؟ لماذا يقول المسلمون أو لماذا نعتقد نحن المسلمين بوحدانية الله سبحانه وتعالى؟ ماذا لو كان هناك إلهان أو عدة آلهة في هذا الكون، وكل هذه الآلهة موصوفة بالكمال وبالجمال ولديها صفات جيدة، وهذه الآلهة تتناغم مع بعضها البعض ثم صنعت هذه الكون؟ يعني هل تنتبهون لهذه الفكرة؟ بعض الناس أحيانا يسألني هذا السؤال، يقول: ماذا لو كان هناك عدة آلهة؟ لماذا تقولون إن الله واحد؟ لماذا لا يكون الله هناك جملة من الآلهة؟
لماذا لا يكون هناك العديد من الآلهة؟ الجواب عن هذه القضية ألا وهي قضية الوحدانية. لماذا العقل إذا نظر، كما قلنا في أول حلقة، لماذا العقل إذا نظر أدرك أن للكون صانعا؟ كذلك أنا أقول لكم العقل إذا نظر سيجد أن صانع الكون واحد، لا يصلح أن يكون عدة آلهة. هذه القضية هي ما سأتكلم فيه في الحلقة القادمة إن شاء الله، ألا وهي صفة الوحدانية. لماذا الله سبحانه وتعالى واحد؟ انتظرونا وتابعونا واضغطوا على زر CC ستظهر لكم الترجمة. كل هذه الحلقات مترجمة، أرجو أن تجدوا فيها فائدة، وأشوفكم على خير إن شاء الله.